السنة دي قررنا نستغل رمضان ونعمل حاجة مختلفة بالشراكة مع بادجت وشيزلونج باسم رود تو ويلنس. لو انت بتسوق كتير، الاربع حلقات دول عشانك. هنتكلم فيهم عن المنتل ويلنس وازاي تاخد بالك من نفسك وانت سايق. للي ما يعرفش برضو، شركة بادجت شركة عالمية بيقدموا خدمات ليموزين وعربيات للإيجار للأفراد والشركات، وشيزلونج هي أول منصة أونلاين للعلاج النفسي في الشرق الأوسط وأفريقيا. أنا دكتور هبة عادل، استشاري الطب النفسي وعلاج الإدمان في مستشفى الطب النفسي. دكتور هبة، ازيك؟ عاملة ايه؟ أهلا وسهلا. عايز اقولك انا جايب لك أنا بحبهم قوي على فكرة، بولة الكريستالات بجد بحبهم ذات جداً. الرائحة. عشان ايه؟ احنا النهاردة عشان هنتكلم ايه؟ mindfulness. mindfulness. انا وهو اليقظة. برافو. مع ان المايندفولنس تحسها تأمل. والله انا عن نفسي كنت فاكرها تأمل. انا اصلا قلت لهم في الاول ان ده اكيد تأمل. هو عامة طلعت- المايندفولنس والمديتيشن هما الاثنين يعني overlapping في حاجات كتير، فهم more or less يعني نفس الحاجات تقريبا، نفس البيزكس يعني. اوكي، بس احنا هنتكلم عن اليقظة، mindfulness. اللي هو تبقى يقظ، تبقى مركز. it helps كتير قوي في التركيز، دي حقيقة. اوكي، ودي بتيجي منين بقى؟ هو mindfulness simply ان انا ابقى هنا دلوقتي. يعني انا مش بفكر في امبارح وايه اللي حصل في الشغل النهارده ومين اللي ضايقني وقال لي ايه وانا ازاي ما ردتش عليه، ولا بفكر انا مروحه البيت اعمل ايه وفي ايه اللي فاضل ومش عارفه مين رايح فين ومين حصل ايه وهكذا. دي اكتر حاجه انا ما بعرفش اعملها على فكره. ده اللي هو ابن اللحظة. يس بالظبط. ابن اللحظه دي تحسها جمله مش كنت تحسها حاجه وحشه كده، بس هي مش حاجه وحشه. خليكي اوكي، هي حاجه it sounds كده فهو حاجه كأنه ابن اللحظة، يعني عايش This moment. اللحظة اللي هو فيها دلوقتي حالا. بالظبط كده. اوكي. انا هنا دلوقتي في present moment. ودي بتيجي بقى من المخ ولا ليها علاقة بالمشاعر ولا ايه قصتها؟ دي practice زي ما بمرن نفسي على اي حاجه في الدنيا. دي حاجه بتيجي بالتمرين. يعني في ناس بتبقى اسهل لها عن ناس تانية زينا احنا كده، دي حاجه بتبقى actively محتاجه ان انا ابقى put attention كتير قوي ان انا اوصل للمرحله دي، وكل مره ببراكتس فيها mindfulness اكتر، كل ما ده later on it happens كده naturally. طيب احنا النهاردة عايزين نتكلم على المايندفولنس او اليقظة وعلاقتها بالسواقة. خلي بالك، يعني هنجيب اللي من هنا نحطه على اللي من هنا وفاهم ده قصدي؟ بالظبط لان الحاجتين محتاج تبقى يقظ وانت سايق عشان ما تلبسش في اللي ده قدامك مبدئيا. سلام عليكم يعني. الكلام ده. دي من حاجات يعني صعبه. ماشي، بس قبل بقى ما نخش في السواقة عايزين نعرف ايه؟ عايزين نعرف بالاول، بس احنا قاعدين بنقول بقى بنمرن عليها وبطلع اه. ايه هي ايه ابن اللحظه ده اللي هو ايه يعني؟ طيب. التمارين دي او الحاجات انا عايز اوصل لايه في ادينا الاخر؟ ديفينيشن يعني اكتر كده عشان نعرف نطلع منه بقى البهاريز بتاعت السواقة. عايزه ابقى اوير بنفسي وبجسمي وبالمكان اللي انا فيه دلوقتي اكتر ما انا جوه مخي، اوكي. اكتر ما انا بفكر في حاجه او سرحانه في حاجه او الاتنشن بتاعي في حاجه بعيده. اوكي. عايزه ان انا ابرنج الاتنشن بتاعي او تركيزي هنا ليا في اللحظه اللي انا فيها، في السراوندينجز اللي حواليا، في جسمي، في اللحظه اللي انا فيها دلوقتي، عشان اقدر اتحكم في اللي انا اقدر اتحكم فيه دلوقتي، لان الحاجات التانية تقريبا يعني ما اقدرش اتحكم فيها، دي كلها حاجات في مخي. بالظبط. حاجه زي كده بالظبط. يعني ان انت هتبقى قاعد في اللحظه دي، فانت تقدرش كل الحاجات اللي حواليك اللي ممكن تتحكم فيها هي الحاجات اللي انت موجود فيها دلوقتي. ايوه، بس هي بتتعمل ازاي يعني؟ طيب. هي انا بقرر ان انا هبقى دلوقتي مركز فهركز، ولا هي ليها تدريبات زي اليوجا مثلا؟ اوكي، اول حاجه هي انا بقرر عشان هي حاجه اكتف انا بعملها على الاقل في الاول وانا لسه ما عنديش السكيل دي، فانا بقرر. والحاجه اللي بتساعدني ان انا اي برينج السنسز الخمسه سنسز بتاعتنا ان هم يساعدوني ان انا ابقى هنا. فانا مركزه قوي انا شايفه ايه دلوقتي، مركزه قوي انا سامعه ايه دلوقتي، مركزه قوي انا لو في مثلا زي اللي انت جايبه لنا ده حاجه بتطلع سمال فانا شامه ايه دلوقتي، مركزه قوي جسمي حاسس بايه دلوقتي، مركزه قوي في الحاجه اللي انا قاعده عليها دلوقتي، السنس بتاع الكرسي مثلا او كذا. فانا بركز وبستخدم السنسز بتاعتي ان انا ابقى هنا. وده لازمته ايه بقى؟ لا يعني ده بركز فيه، بس له تمارين ولا هي دي تمارينه؟
دي يعني سيمبلي كده التمارين. طب وده مفيد في ايه بقى؟ ان انا ابقى مركز في اللحظه اللي انا فيها. اوكي، ده باي براكتس، يعني لما ده يكون حاجه انا بعملها على لونج تيرم، دي حاجه بروفن انها بتقلل جدا الانكزايتي، القلق والتوتر، بتقلل الدبريشن، وبتزود الاتنشن. تزود الاتنشن، مفهومه جدا. لكن ازاي لما انا ابقى مركز جدا في الحواس الخمسه وقاعد ابن اللحظه ومركز في اللي انا بعمله، ازاي ده ممكن يعالجني من القلق او التوتر او يقلل الاسترس اللي عندي؟ لان انا مثلا حاجه مشهوره جدا في اضطراب القلق الانكزايتي ديس اوردر، ان انا طول الوقت ببقى بفكر في اللي هيحصل بعد كده. اوكي. مش بس بفكر، او اكشلي انا بتخيل اسوأ كيس سيناريو ممكن طبعا. يحصل. طبعا انا مش هوصل، ده انا هوصل وهيعملوا لي مشكله وهوصل متاخر وممكن اعمل حادثه والمدير هيهزقني ومش عارفه ايه اللي هيحصل، بلا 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 بلا. فانا مش بستنى لما ده يحصل وبعدين بفكر فيه، لا انا اكشلي شفت جابتها منين؟ حلوة. اقنعتينا جدا. ماشي، ده القلق والتوتر. ما هو القلق والتوتر يس. اوكي. وطبعا برضو ما هو التكس برضو كده ايه افرت ان انا برضو القلق والتوتر مثلا ليها sensations body sensations معينه. فانا لما ابقى more in control بجسمي، more control بعضلاتي، بنفسي، بكذا، برضو بقلل البادي symptoms، الاحاسيس الجسديه اللي بتبقى مع القلق والتوتر. اوكي. طب وده ازاي مربوط؟ ايه علاقته بقى بالسواقه؟ ان انا وانا سايق وعندي اليقظه مش ويقظ. لا، ما انا اصل انا في فاهمه في مليون الف حاجه. انا مش يقظ دلوقتي، انا يقظ في السؤال. دلوقتي انا سايق ويقظ جدا. معنى ان انا سايق ويقظ، هل ده معناه ان انا ما بفكرش ومش مركز في اي حاجه في الدنيا غير السواقه؟ دي ممكن تبقى، طبعا هو صعب انها تحصل يعني بصفه مستمره، especially لو انا في الاول مش متعود عليها، لان انا طول الوقت خلي بالك طول الوقت مخي بيحاول يوديني في حاجه حصلت او حاجه بتحصل، لان احنا طول الوقت دي it happens كده passively في مخنا، ان هو طول الوقت في افكار شغاله. فانا مش حتى طالبه ان احنا يبقى طول الوقت واحنا سايقين ده اللي بيحصل، بس يعني على قد ما نقدر كل ما نلاقي نفسنا مثلا سرحنا ارجع نفسي للمومنت دي. بس انا يعني انت بالنسبه لك ان انا لو نتخيل انا سايق دلوقتي، هل لو انا سايق دلوقتي كل اللي انا بفكر فيه هي السواقه، انا بحاول اتخيل ان انا فعلا مفيش فكره مفيش حاجه شغاله في دماغي يعني خالص، هل ده المايندفولنس؟ هل ده اليقظه؟ ان انا مفيش ولا فكره تانية بره السواقه جايه في مخي، لان انا حاسس الموضوع ده صعب. صح ان انا جدا. وممل يعني ممل جدا. وبعدين انا اصلا حقيقه والله. والله. بس انا وبعدين انا لو رايح الشغل كل يوم بقالي 12 سنه بروح بنك اللي هو في شارع مش عارف ايه، انا اصلا بنزل انا روبوت يا باشا. ايه ده؟ انا ساعات بسرح بلاقي نفسي هناك. انا بنسى ان انا اللي سايق. Yes. يعني كل يوم رايح نفس المشوار وراجع، انا بروح اصلا ببقى اوتو بايلوت. فانت Yes. بتقولي ان احنا مش عايزين ده. انا بقول ان احنا على قد ما قلت ان احنا نقدر، مش عايزين ده. على قد ما نقدر نحاول ما نعملش ده. ماشي. لو انا دلوقتي مش قادر حتى اعمل ده في السواقه، انا ممكن اشغل او let's say اغنيه معينه مثلا واركز معاها، بس ابقى مركز مع ان انا يعني انا في دلوقتي في اللحظه دي بسمع الاغنيه دي. اوكي. مش بسمع الاغنيه وبفكر في الخناقه اللي انا متخانقاها، بس انا بسمع الاغنيه وبسوق. بس انا مايندفول، احاول ان انا ابقى مايندفول از ماتش زي كان. فهل ممكن في اليقظه يبقى في مالتي تاسكينج؟ لا. مش زي بقى. لا، عارفين ان زمان لما كنا بنقول كده المالتي تاسكينج ده حاجه لطيفه جدا وحاجه ظريفه جدا، ان انا ابقى بعمل 50 حاجه في نفس الوقت، وان ده انا كده برودكتيف ذكاء وان انا وبتاع وانا جامد. كل الحاجات الجديده دلوقتي، كل الابحاث اللي بقى لها كام سنه موجوده عكس الكلام ده تماما. انه بالعكس، ان احنا مالتي تاسكينج ده at the end of the day بيخسرنا اكتر ما بيكسبنا، لان نسبه الايرور فيه اكبر. يعني انا بكلمك وبعمل حاجه على النار ومش عارفه بلبس مش عارفه مين ايه، فنسبه الايرور فيه اكتر. تعرف ده بيودينا فين يا استاذ كريم؟ ايه؟ للحلقه بتاعت دكتور محمد الشيخ. اما ايه اللي حصل؟ دكتور محمد الشيخ لما قال ان احنا واحنا في العربيه لما بنضيع نص وقتنا في السواقه، اوكي، بنعمل ايه؟ بنعمل حاجات، نسمع مزيكا، نسمع بودكاست، نسمع اوديو بوك، نكلم حد في التليفون. بالظبط. ده عكس الكلام ده تماما. مش عكسه، دي طريقه ودي طريقه. يا سلام. اقنعتيني. ده ينفع. لا، ما هو انا ممكن برضو اكون بسمع اوديو بوك
او بسمع البودكاست اللطيف الظريف ده وانا مركزه فيه، ما هو ده مايندفول. بس ما انت لو مركزه فيه يقظه مش تبقي مش مركزه هبقى في مركزه في السواقه. السواقه. يس بس اتس ا سكيل اي نيد تو ديفلوب عامه. هي انا فاهم. انا بحاول احط ايدي عليه، وغالبا هو دلوقتي هحط ايده عليه برضه. ازاي دلوقتي ان انا ابقى يقظ في ان انا موجود دلوقتي حالا في الحاجات اللي حواليا؟ ممكن الحاجات اللي حواليا دي تبقى كذا حاجه، ان انا ابقى سايق، ان انا ابقى بسمع مزيكا، ان انا ابني قاعد ورا بيكلمني، بس انا في نفس الوقت انا مش بفكر في حاجات ثالثه، مش بفكر في حاجات رابعه اكشلي. مش بفكر بقى ان انا في الشغل ده انا ممكن هعمل كذا وده انا وده انا وده انا وده أنا. فهل ده قصدك ان انا لازم ابقى موجود في الحته دي؟ يقظه الموقف جوه العربيه، هو ده اللي انت قصدك عليه؟ بس بالظبط. وانس ان انا بعمل اكتر من حاجه فده مش مايندفولنس. بس انا ممكن انا بحاول اساعدك على فكره. appreciated والله. والله حاولت. يعني انا دلوقتي لو انا سايق خلاص let's say مثلا وانا جايه لكم النهارده، فانا سايقه وانا بكلم حد في التليفون، فانا اخترت ان انا هبقى مايندفul مع هذا الشخص اللي انا أوكي. بتكلم في التليفون، مش ان انا مايندفul في السواقه. بس ممكن كده تقومي عامله حادثه. ف that's it. ايوه Exactly. فاهم. بس انا دلوقتي بديفلوب، انا خلاص بقى، ما هو كل حاجه ليها positives و negatives. انا هديفلوب المايندفولنس، مش عارفه ديفلوب في السواقه، فانا هديفلوب مثلا في السيشنز بتاعتي، ان انا I'm totally here and now سامعه كويس قوي انت بتقول ايه ومعاك قلبا وقالبا، بس انا مش عارف يا جماعه ان انا practice mindfulness في السواقه مثلا. حد تاني لا، انا خلاص انا I will يعني train my brain ان انا هيبقى mindful في الحاجه الصعبه، عشان هي دي اللي هتديفلوب السكيل اسهل. يعني هيبقى أيوة. خلاص ماسترنج السكيل دي اقصد يعني. فانت قصدك ان انا ممكن ابقى مايندفul او عندي يقظه، مش لازم تبقى في وسط السواقه، بس انا لو عودت مخي ان انا بصحى الصبح وان انا بقيت يقظ لان انا موجود دلوقتي، فانا ده هيقلل نسبه التوتر في حياتي عامه. exactly. فوانا سايق هيخليني انا مش متوتر، مش داخل مبتدي بحط بتاع في المفتاح في الكونتاكت وانا اصلا متجنن. بالظبط. لو حطيت اصلا مفتاح، يعني انا في كتير بحط مفتاح الشقه في العربيه وحاجات كده، ليه؟ لان انا ببقى افكر في حاجه وبعمل حاجه تانية. اوكي. وهو الحلو في المايندفولنس ان انا ممكن ابراكتس في اي حاجه. انت عارفه ان احنا غالبا في ورش التمثيل بنتدرب على المايندفولنس ده. انا افتكرت دلوقتي كان في مدرس كان بيقول لنا روحوا البيت، اصحوا الصبح ركزوا في كل حاجه. يعني انت بتعمل القهوه، ركز قد ايه ميه دخلت، لون الكوبايه ماسكها ازاي، اعمل ايه، عشان تيجي بعد كده الكلاس تحكي لي بالظبط، تقفل عينك وتقول لي تخليني انا واقف معاك في المطبخ. فبيمرنك على اليقظه غالبا. ده تمرين من انا محتاج التمرين ده في حياتي. بس خلينا نتفق ان ممكن يبقى الناس مدارس مختلفه مثلا، او معرفش المخ بيشتغل ازاي، بس هل ممكن ابقى انا مثلا وانا سايق بالنسبه لي احسن لي ان انا ابقى يقظ جدا في السواقه وما شغلش حتى مزيكا وما اعملش اي حاجه، والموضوع بالنسبه لي مش ممل ومركز وبتاع، ده بالنسبه لي احسن لي وبيهديني اكتر وممكن يبقى كريم بالنسبه له الموضوع مختلف تماما، ان هو لازم يسمع مزيكا، لان هو لو مل من السواقه هيبتدي يتعصب وهيبتدي يجي على حالته النفسيه فممكن يعمل مشكله. exactly صح. فاحنا الدنيا مدارس، يعني في مايندفولنس وفي كل واحد على حسب البرين سيلز بتاعته شغاله ازاي. بالظبط. طب ايه التمارين بقى ان انا اوصل لكده؟ فهمت ولا؟ عايزك تعمل مايندفولنس انت بالذات وانت سايق. والله العظيم انا نفسي. انا بقى على فكره انا سيء في الموضوع ده، ان انا عمري ما بفكر، ما بعرف، صعب قوي بالنسبه لي ان انا اركز في حاجه واحده. هتلاقيني بركز في 5-6 حاجات في نفس الوقت ومش حاجه كويسه، بالعكس انا بعملها بطريقه مش يعني كده. هو بيتجنن مني على فكره ان انا على طول مش مركز. يعني ممكن اقعد اسقط حاجه، عارف لما يقول لك انا عمال تنسى انا بقعد انسى بسبب ان انا عمال مركز بحاول اعمل كذا حاجه في نفس الوقت. وانت سايق بتوصل وما عندكش مشكله. انا عندي patience هو بجد يا جماعه بجد، هو كل ما بيركب العربيه بيعمل حادثه بجد. هو مش مبالغه بجد والله، مش مبالغه، لان هو ما عندوش هذا الاتنشن خالص. فده مثلا حد لا، هو محتاج definitely يحط السكيل دي في حياته، ومش بس في حياته specifically في السواقه. طب ازاي يحطها في حياته بقى؟ ازاي يحطها في حياته؟ ايه بقى السكيل يعمل ايه؟ يعني لازم انت حد جالك للدكتوره نفسانيه عشان بيخيش كل ما ينزل يسوق بجد. هو كل ما وفي ارج، يعني هو طبعا عنده شويه حاجات كتير، بس هو فعلا ده اللي بيحصل at the end of the day. طب ايه الكيس ستادي دي؟ يعني ايه لا في اتحلت؟ ما عنده مشكله في الاتنشن، فلما ظبطنا موضوع الاتنشن ده مع شويه سكيلز كده اتظبطت زي موضوع المايندفولنس ده، الموضوع بقى قل. زائد مثلا هو مثلا بيتحكم في الارجز بتاعته، واحنا سايقين كده بيجي عندنا كده ارج انا هموت واشوف الموبايل دلوقتي سبيسيفيكلي بقى، لو في مثلا صوت نوتيفيكيشن
مش قادره انا في urge دلوقتي ان انا امسك الموبايل بالذات لو اشوف انستجرام مثلا حتى مثلا. الواتساب ساعات مبقاش مهم فدي حاجه برضو مهمه يعني ان انا بس هو اتعالج بسبب ان انت قلتي له براكتس مايندفولنس وحاجات تانية، بس قصدي يبقى ده معناه ان اليقظه سبب من اسباب الامان في السواقه مثلا نقدر نقول. ما هو انت لو هتبراكتس مايندفولنس في السواقه هتبقى بقى اوير بكل حاجه، ببوزيشن بتاعك وانت سايق، ان انت مركز في المرايات بتاعتك، بالمطب اللي في الشارع، بالاشاره اللي موجوده، بالرادارات اللي احنا عمالين نلبس في مخالفات فيها، تبقى مركز في كل حاجه بتحصل ومش قلقان. فما من كتر القلق انت عمال تكبس بنزين وطلع تجري عشان بتحاول توصل مستعجل، بس انت ممكن يكون انت مش مستعجل قوي، انت مجرد ان انت قلقان فانت حاطط نفسك في المود بتاع ان انت مستعجل. طب ايه بقى التمارين ان حد يوصل لكده؟ سيمبلي ان انا ابقى افكر نفسي يعني كل شويه، لان انا لو انا مش متعود ان انا اعمل كده كل شويه هتلاقيني سرحت، مخنا بيروح للحاجه اللي هو متعود عليها، فمش هبقى مركز ان انا ابرنجت باك للوحظه دي هنا. فانا زي ما كنت بنقول كده من شويه ان انا استخدم اتليست السنسز بتاعتي ان انا تسهل الموضوع عليا ان انا ابقى هنا دلوقتي. يعني زي ما باسل كان بيقول مثلا في حاجات مثلا زي اللي هو ركز في الكوبايه وحاول وانا احاول افتكر بس بتاعته يعني استخدم النظر. هو قصده ان ده يعتبر تمرين، ده يعتبر تمرين لوحده. هو بقى بيسالك ايه التمارين يعني. خلينا نحطها بطريقه تانية. مثلا في انت دلوقتي هتدي نصيحه للسائق السرحان والملان واللي بيعمل مليون الف حاجه في نفس الوقت. لو هو عندك as a patient يعني عندك جالك وقالك مش عارف اعمل ايه، هتقولي له ايه؟ هقول له اول حاجه نفكر مخنا بحاجه ان احنا محتاجين نعملها، لان دي حاجه اكتف مش هتحصل لوحديها. تاني حاجه ان انا طول الوقت احاول ابقى aware بالفايف سنسز بتاعتي، وان انا احاول استخدمهم as much as I can. يعني استخدم انا سامعه ايه احسن ما استخدم سامعه ايه وشايفه ايه احسن ما استخدم انا شايفه ايه بس. استخدم شايفه ايه وسامعه ايه وشامه ايه احسن ما استخدم one sense بس. ان انا ابقى aware بالبادي sensations بتاعتي، جسمي حاسس بايه دلوقتي، عضلات رجلي عامله ازاي، ايدي عامله ازاي، احاول اريلاكس جسمي جدا، واحاول ان انا ابقى اوير بشكله ان هو مشدود ولا مش مشدود، بوزيشن بتاعه عامل ازاي، اعمل تمرينات تنفس از ماتش زي كنت لسه هسالك على الموضوع ده. هل في تمارين تنفس معينه الناس بتعملها؟ مش معينه، اي تمارين تنفس اللي هو سيمبلي ان انا باخد نفسي في عدات معين، بختمه في عدتين مثلا واطلعه في عدد. ده ممكن اعمله وانا سايق بقى، ممكن اعمله وانا سايق وانا يقظ في نفس الوقت لان انا ببقى مركز في التمرين برضو. يعني انا دلوقتي مركزه، فانا مثلا بتنفس بطريقه معينه. وهل ده ممكن يقلل العصبيه بتاعه السواقه؟ اكيد دي حاجه بروفن يعني، اكيد. صايم ومتعصب والناس قاعده بتغلس عليه وبتزمر وبتاع يعمل. بس على فكره انت عارف ان انا بجد بعمل كده، مش بهزر. والله العظيم ما بهزر. انا يعني انا حاجه من الحاجات اللي انا بعملها ان انا بتمرن حاجات زي جوجيتسو اماميه وحاجات كده، وتعلمت فيها النفس، ولقيت ان النفس ده بيفيدني لما باجي اتعصب في اي حاجه تانية زي السواقه زي اي حاجه تانية. بقعد اتنفس يعني بقعد اتنفس من الدايفرام بتاعي، واقعد اكتم النفس واقعد اطلعه حاجات بطريقه معينه. ورينا كده تبقى مركز قوي في نفسك صح ساعتها، ولازم تقعد بقى ايه. قول لنا حاجه كده. ايه اقول لك ايه يعني ورينا. ما هو بتتنفس من الدايفرام وبعد كده تكتميه، لما باجي اطلع النفس بطلعوش مره واحده، بطلعه وبلاقي نفسي ببتدي اركز فعلا. يعني بطلعه على 3 مرات، بس 3 مرات صغيرين، وبتلاقي ان انا بلاقي انا يعني بتنفع معايا. انا ما اعرفش طبعا ده ممكن يكون كل حد حاجه مختلفه، بس انا بيرسونلي تمارين النفس بتفرق معايا جدا. يعني بتاخد نفس بتطلعه 3؟ باخد نفس بس باخده في بطني. عارف لما تتنفس من بطن معدتك؟ بتنفس من معدتي واطلعه على 3 اجزاء، ما طلعوش مره واحده. لو هو مش مايندفول مش هيعرف يعمله، مش هيركز هو بيطلعه في قد ايه وبياخده ويحطه فين لو هو مش مايندفول. يعني انا طلعت مايندفول وانا انت عارف ان كريم رحال انت عارف ان المايندفولنس بيقلل يعني باي تايم طبعا، لان هو بيقلل انكزايتي وهكذا، بيقلل البلاد بريشر، بيقلل البين الضغط يعني والالم على اللونج ران لو انا ببراكتس على اللونج ران. اوكي والله طلعت. شوفي البودكاست ابتدى فين وخلص فين. اقنعتنا ولفتنا كده في ملايه المايندفولنس، حطيتنا في جزئين فاهم، يقظه في السريع وحمل وقت. طب احنا
مبسوطين جدا انا انبسطت قوي واحنا فيري مايندفول بوجودك انا ويقظين بوجودك وقعدتك وكلامك وطريقتك اليقظه دي. وهننهي الحلقه على تدريب تنفس أوكي. كأننا سايقين. اتفقنا. واستاذ كريم طبعا هو اللي ايه نفس من معدتك، هيليد. كل واحد بقى يشد معدته. يلا كأنك بقى دريكسيون. لا مش ماشي. كده، انا مش في انت بالي عايز تخش الحته دي. الله سايق جيت سكي. يلا اول حاجه تنفس من معدتك، خد نفس من مناخيرك وتطلعه من بقك. خلاص طلعه أول من حاجة- معدتي. لا، هتنفس من مناخيرك وهتدخله في معدتك. جميل. اول حاجه اكتم ثانيه، بعد كده من بقك بقى بتطلع نفس من بقك ايه 3 مرات. انت قلنا كروت صح. ايه 3 مرات. تاني ايوه اخد ماسك- نفس واطلعه 3 مرات. بالظبط. ماشي ماسك الدكسيون كويس، ماسكه. مركز. ممكن ابقى ماسك سيجاره كمان معاه. انتوا وديتوا المايندفولنس في حته ثانيه فعلا حرفيا يعني وديتوها عارفه حتة الحته اللي تانية خالص. بتتقطع في اخر الحلقه دايما دي. احنا هناك دلوقتي. ماشي. ميرسي قوي يا دكتور، نورتينا. انبسطت قوي معاكم والله. ميرسي جدا جدا. ميرسي يا استاذ كريم. ميرسي. ميرسي. على فكره بص ابتدى ابتدى يقتنع. انت عارف ان المايندفولنس بيقلل يعني باي تايم طبعا، لان هو بيقلل انكزايتي وهكذا، بيقلل البلاد بريشر، بيقلل البين الضغط يعني والالم على اللونج ران لو انا ببراكتس على اللونج ران. اوكي والله طلعت شوفي شفت بقى انت. شوفي البودكاست ابتدى فين وخلص فين. اقنعتنا ولفتنا كده في حلزونة. ملاية المايندفولنس.